عطيناها لك بهذه المناسبه، مناسبة اول نوفمبر. Voilà، شكرا. أيوة. شكرا، شكرا جزيلا. هذا اعترافا بالمجهودات اللي قدموها كل الشهداء وكل المجاهدين في تحرير الوطن. ارواحهم لا تقدر بثمن. هذا احنا ننعم بالحرية والاستقلال والتطور بفضلهم. بفضلهم، bien sûr، خلاونا غير صغار حنايا كاع. وهذا مصحف شريف راه جابوه لك مصحف. انا نبغي ها ننصح. المصحف، ها المصحف. راك السيدة تشوف فيا شلالي فاطمة. وين ما مشيت touriste، il faut ندخل معايا مصحف. ها واش جابوا لك. هذه قراوها الطلبه، ما قراوهاش بروتوكول تاع الطوابل. هذه مش تاعك. يا حي.